Teams. Voilà. Alors, voilà, donc on a une initiation à préparer une application événementielle. Voilà, donc elle a dit sur le Visual Studio. Je crée un nouveau projet, donc soit من هذا l'emplacement هذا, c'est bon. Ou là, c'est-à-dire fichier nouveau projet. Là, c'est la même chose. Voilà, toujours en C#. Je choisis une application Windows Phone. Voilà. OK. Bien sûr, en précisant l'emplacement final des comptes. Voilà, donc on a l'application d'Eli avec un premier formulaire ou une première fenêtre par défaut généralement le projet d'Iana c'est forme 1. Voilà. Voilà, donc là c'est le nom du projet. Voilà, vous avez toujours forme 1, là, la fenêtre forme 1 et vous avez la classe programme. Voilà, donc maintenant vous trouvez la boîte à outils. Donc il m'a caché maintenant. Donc j'ai l'affichage, dire boîte à outils. Voilà, il est là. Donc هذه هي اللي فيها l'ensemble ديال لي كونترول اللي نبقاو ناخذوهم لهاد لابوط هادي ونبقاو نحطوهم في الفورمulaire ديالنا. Voilà. Donc, voilà, donc mon premier formulaire, بغيت نشوف les propriétés ديالو. Donc, soit عندي déjà, ou ندير bouton droit, propriété. Voilà. Donc, مثلا سميتو forme 1. Name ديالو forme 1. Texte aussi forme 1. Voilà. Voilà, donc نقدر نبدل ليه مثلا forme 1 ندير première fenêtre. Voilà. Donc راه غادي نشوفوها غادي تبدل لينا هنايا première fenêtre. Très bien. Voilà, donc je sauvegarde à chaque fois, je mets CTRL S. Donc مازال ما درنا والو ونديرو un petit démarrage. Voilà. مزيان. Voilà, donc أنا راهي l'application ديالي après exécution. Donc مثلا أنا نديرو ليها واحد نشوف شنو نقول. Donc l'enregistrement est en cours, c'est bon. Voilà. Alors, voilà, donc on a نديرو واحد la petite modif de telle manière باش هذاك الفورمulaire ديالي يشد ليا l'écran كامل. Donc غادي نمشي لا propriété Windows state l'état مثلا ديالو. donc au lieu de normal نديرو ليه maximized يعني يشد لينا لا taille ديال l'écran كله. Voilà, نديرو. Voilà, c'est bon. Donc دابا الفورمulaire ديالي جالس يشد ليا l'écran كلها. Voilà. Alors دابا نمشيو نشوفو مثلا un premier contrôle qui est de type bouton. Voilà, donc هو donc soit ندير double clic عليه تيجي هنا ولا تنطلق هكا ولا تنشدو وتنجليسي. فوالا. alors ناخدو هنايا donc تنكليكي عليه هكا وتنبقى تنجليسي ونحطو في لومبلاسمون اللي بغيت. فوالا. مثلا هنايا غادي نسمي هاد البوطون ديالي. donc نمشي نشوف لي بروبريتي ديالو. alors نخليش بوطون 1 مثلا كنسميه كيتي. donc هو تبت ليا النيم ديالو سي بون. نخلي لي بروبريتي اللي كان عندي بهم الغرض. فوالا. donc نقدر نبدل ليه لا طاي ديالو من هنا. نجي لهاد فون نفتحها باش تعطيني لي ديتاي ديالها ونمشي للصيغ مثلا نعطيها 10. فوالا.
alors compiler donc d'abord مازال ما درناش grand chose voilà ها هو البوطون ديالي كيتي تنكليكي عليه ما تيدير ليا حتى شي حاجه نورمال باسكو مازال ما درناش فيه ان كود فوالا الوغ مثلا شنو بغينا هاد البوطون ديالنا مثلا فين ما نكليكيو عليه يسد لينا لو بروجي ديالنا ولا يغلق لينا هذاك الفورمولير دونك تنجي فوق منو ندير دوبل كليك فوالا الوغ بغيت نسد الفورمولير ديالي دونك غادي ندير 10 فوالا الوغ كيما تتشوفو دابا البلاصه فين تيعطيني لا مان ندير لو كود راه داخله في لا كلاس فورم 1 دونك ملي تندير 10 راه معناتها تتنوب على فورمولير اونكور اللي هو فورم 1 الوغ ندير لي 10 بوين كلوز fermer le formulaire اللي هو في ليطا ديالنا راهو هو هداك فورم فوالا مزيان دروكا الابليكاسيون ديالنا دونك ندير ابليكاسيون exit pour quitter le projet là voilà alors نديرو un petit démarrage باش نشوفو هادشي اللي درنا نجربو alors quitter c'est bon donc راه تيسد ليا l'application ديالي فوالا رجع للديزاين ديالي شنو نشوفو مثلا دابا ان اوتر كونترول alors un autre contrôle اللي غادي يكون دو تيب تكست بوكس فوالا دونك سوا تنقلب عليه من هنا مثلا ولا تنجيب لهاد لابارتي فين تندير لا ريشيرش وندير تكست داكوغ زيد ليا كونترول دو تيب تكست بوكس نهزو ونجليسي مزيان فوالا تري بيان alors مثلا هاد لابارتي ديال زون تكست بغيت نبقى نسجل فيها مثلا ميساج كومبيلي فوالا دونك هو عطاني لابارتي ديال زون تكست فين تنسجل التكست فوالا مثلا هاد لا زون تكست هادي نبداو نسجلو فيها لو نون سي بون نسجل فيها لو نون مثلا امين كذا كذا دونك غير باش نعاون ليوتيليزاتور نقول ليه فوالا بلي هاد لابارتي هادي اللي تكتب فيها هاد لانفورماسيون راه يساجي دو نون ونزيد ليه هنايا بحال ان تيتر ندير ليه هنا نون الوغ هذاك لو تيتر هو اللي تنزيدو على شكل سكون ابل اون لابيل فوالا ناخد لابيل نجيب لهنا وفي التكست غادي نقول بلا مثلا هاد لا زون هادي نسجلو فيها لو نون ça marche فوالا نعاود نكوبيلي دابا فوالا دونك هي تتبان ليا النون هنا دونك هنا ليوتيليزاتور راه تيفهم بلي هاد لا زون تكست هادي راه غادي يسجل فيها لو نون دونك نرجع نحيدو لينا هاد البوطون كيتي هذا نجيبو لهنا ميم شوز دابا نعاودوها بوغ لو برينون الوغ سوا عاوتاني غنجي لهنا جو غليس ان دوزيام لابيل مثلا هنايا وندير عاوتاني لابيل ونجيب عاوتاني ان تكست بوكس سي بون ونبدل هنايا في السايز ديالو عاوتاني 10 نديرو لهاد لابيل تكست ديالها نديرو فيه برينون سي بون ولا
نشوف هذا واش بدنا لي السايز ديالو. دونك فوالا 10 تا هو 11 ولا غادي نجليسي مثلا نسيليكسيوني هاد لي دو كونترول، ندير كونترول سي اللي تا كوبي ونضرب هنا في الخوا ديال الفورمولا كونترول في. ملي تا هنايا تناخد لي دو كونترول لابيل اي زون تكست و بيان سور دو ميم نبدل ليهم الكونتوني ديالهم على حساب شنو بغيت. دونك عندي ديجا لو نون لو برينون، ندير مثلا هنايا جو سي با نديرو مثلا هنايا لاج سي بون فوالا. تري بيان فوالا. سي بون فوالا. دونك تال دابا عندي مثلا لو نون لو برينون اي لادريس. فوالا. الوغ نزيدو مثلا ان بوطون ان بوطون مثلا نسميه ميساج دو. مثلا هاد البوطون هذا نسميه بيانفوني. بحال هاد البوطون ديال غادي نبقى غير نافيشي منه واحد لو ميساج دو بيانفوني. فوالا تري بيان. الوغ ميساج دو بيانفوني بدا يطلع ليا. الوغ ان ميساج بغينا نافيشيو سي ان ميساج بوكس. الميساج اللي بغيت يبان ليا دونك انا غنقول مثلا bienvenue dans votre première application événementielle. Alors, donc, bienvenue dans votre première application événementielle. تيبان لي الميساج ديالي مزيان. الوغ هنا مثلا بغينا في هاد الميساج ديال bienvenue الا كان معمر لو نون و لو برينون على الاقل يبدا يبان هذاك لو ميساج دو bienvenue قيبان ليا لو نون لو برينون ديال اللي تكتبوا ليا في هاد لي زون. ça marche. فوالا. دونك غنجيو لهنايا. دونك هنا جو مي bienvenue. دونك حيت هادو باش يخلونا ليسباس. bienvenue متبوعة باش بهادشي اللي مكتوب في هاد لا زون تكست. على هاد لا زون تكست شنو سميتها؟ دونك غنشوفو النيم ديالها سميتها تكست بوكس 1. سي بون. دونك نرجع للكود ديالي ديال البوطون كليك bienvenue تكست بوكس 1 مكتوب عندي في لا زون تكست بوكس 1 بلس داكشي اللي مكتوب عندي في لا زون تكست بوكس 2. فوالا. دونك هادي تكست بوكس 1 و هادي تكست بوكس 2. بيان سور حنا سوا نخليوهم هكايا كيف ما تجينيراو اوتوماتيك ولا نبدلوهم. دو بريفيرونس نبدلوهم. مثلا تكست بوكس 2 غادي نبدلها، غادي ندير لها تكست بوكس برينون. فوالا سي بون. لو نرجع باش نكمل الكود ديالي. الوغ بوكس فوالا. دابا التكست بوكس برين مزيان.
texte. Ça marche. Voilà. Alors, نقراو واش درنا. فهاد البوطون دو bienvenue دوبل كليك باش نشوف الكود ديالو، يعني شنو هو ليفينمون اللي يدير منين كليكيو عليه. غادي يطلع ليا ميساج de bienvenue suivi par داكشي اللي مكتوب في text box 1 et text box prénom. Ça marche? Voilà. Donc, نجربو هاد le petit travail. Bienvenue. Donc, ما كاين حتى شي حاجة، c'est normal parce que le nom, le prénom مازال خاويين. مثلا ندير أمين. Adresse نعطي n'importe quoi. Voilà. Bienvenue dans votre première application événementielle, Amin Mohamed. Voilà, c'est bon. Donc, نزيدو هنايا مثلا بتي تيست، يقول لي مثلا إلا لقى لو نون لو برينون بجوج مخاويين، يقول لي راه على الأقل خاصك تعمل شي حاجة ainsi de suite. Ça marche? Voilà. Alors, je vais maintenant tabulation de fois. Alors, avec une text box واحد, un texte, mais il est vide, donc soit ça remet les هكا, et text box prénom راح نسمينا prénom. عبارة على une chaîne vide, empty. Alors, si c'est le cas, un message box, pardon, نقول هنا مثلا vous devez remplir le nom, le prénom. Et voilà, نقول مثلا au nom. Non, allez avec le message de bienvenue avec le nom et le prénom. Voilà. Donc, ملي كانوا خاويين بجوج رسلت عليه ميساج كوم خصو يعمر لو نون ولا لو برينون على الأقل. مثلا يعمر ليه غير لو نون. فوالا دونك دابا راه تيقول ليه ميساج دو bienvenue. زاد لو برينون تاعو مرة غادي يافيشيهم ليه بجوج، خلا غير لو برينون حتى هو راه غيبان ليه في البيانفوني. فوالا ça marche. Voilà. Donc, نزيدو un dernier contrôle غير pour هاد la vidéo هادي، و la prochaine fois راه غادي نكملو la suite. Voilà, donc هنا أنا درت هنايا copier coller. C'est bon. Alors copier coller ديال هاداك لي بوطون، نمشي نشوف البروبريتي ديالو، مغاديش ندير ليه bienvenue، غادي نسميه مثلا هذا effacer. C'est bon. Voilà. Alors نخلي مثلا في هاد البوطون effacer شنو بغينا يدير، فيما نكليكيو عليه يخوي لينا هادوك لي زون تكست. vide. Text box. دونك سوا ندير بالطريقة الأولى ديال
نافكتي ليه مشان فيد ولا ندير ليه الكلير. فوالا تكست بوكس 3 راهو هذا هو اللي سجلنا فيه لادغيس. سي بون باش نفيد. دونك أنا راه تقريبا شفنا كاع لي 3 مويان بوغ فيدي اون زون تكست. فوالا دونك نجربو هادشي. فوالا مثلا هنا كتبت شي حاجة شي حاجة شي حاجة إفاسي سي بون. دونك راه تمسح ليا هداك الشي اللي عندي ديجا. فوالا دونك ميرسي بور فوتر اتونسيون. نكملو لا بروشين فوا إن شاء الله. Voilà, donc si vous avez des questions, bien sûr, vous pouvez les poser, soit في الجروب واتساب اللي تنتعاملوا فيه souvent, ولا تخليو ليا هنايا avec des captures d'écran si jamais vous avez des problèmes. راه غادي يكون عندكم ان تي بي غادي نبوبلييه باش تخدموه ونكوريجيوه لا بروشين فوا. Ça marche? Voilà, donc bon courage et à la prochaine.